السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا بخير ولقاكم هاد la vidéo في احسن احوالكم. فكما كتشوفوا غادي نشوفوا هاد المرة اثمنه تخفيضيه اللي دايرة بيم، اللي غتبدا من 13 شتنبر حتى 17 شتنبر. اول حاجة غادي نبداو بها هي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة مباركة وسلاما تاما. بالنسبة لاول حاجة غادي نبداو بغساله ديال الاواني. هانتوما كما كتشوفوا معايا بالنسبة للثمن ديالها 2200 درهم، يعني 44,000 ريال. بالنسبة ل classe énergétique، هذه هي اللي غنبداو بها لانها مهمة جدا، لان كتعرفوا هاد la machine راه غادي تخدموها يعني 3 par jour، يعني ما تخدموهاش في واحد المرة par semaine، ولا الا ما خدماتش غتخدم 2 fois par jour. بالنسبة ل classe énergétique ديالها A++، هذه راه مزيانه مخيرة عالميا، حيت دابا ولات هاد les normes هادو ولاو ضروري خاصهم يداروا في كاع les machines باش يعرفوا الناس على حسب l'énergie. بالنسبة l'énergie حيت الضوء راه غيجيكم غالي، هادو اللي فيهم A++ راه مزيانين، وكاينين اللي مزيانه كاع هي اللي كتكون فيها A3+، كتكون فيها A+++، 3 ديال زائد. هادي au moins بعدا راه مزيانه في l'énergie ديالها راه مزيانه. وبالنسبة لهاد la marque Ommax راه بزاف ديال العيالات اللي كيقولوا بانهم خرجت لهم مزيانه. فهنا كما كتشوفوها معايا الصورة راه كتوضحها لكم اكثر. هذا هو الثمن ديالها 2200 درهم، يعني 44,000 ريال. معنا كذلك هاد فرن كهربائي، كاين هاد فرن كهربائي حتى هو اللي déjà كان محطوط شحال هادي. الصراحة هذا مسخن، يعني راه ما تقدروش ديروا فيه كيكة وطيبوها باش نكونوا واضحين، حيت كاينين العيالات اللي خداو ولاحظوا هاد الفكرة، يعني ما كيطيبش الكيكه. اللي déjà طيبات فيه شي كيكة ولا شي حاجة عفوا، تخلي لنا الاراء ديالها باش نستافدوا جميع. بالنسبة للثمن كيبقى 230 درهم، يعني 4600 ريال. فرن كهربائي ايتيمات اللي كان الثمن ديالو ب 800 درهم، دابا ولا ب 600 درهم اللي هو 12,000. وكاين هاد صالون للحديقه كما كتوضح لكم الصورة. هانتوما هاد الصالون هذا كان تحط من قبل في بيم ب 2500 درهم، دابا ولا محطوط ب 2200 درهم، يعني 44,000 ريال. فعلى العروض اللي غادي يكونوا في الجمعة المقبل دخل القناة راه كاين la vidéo. وكاين هاد مصفف الشعر بالبخار اللي الثمن ديالو داير 250 درهم، يعني 5000 ريال. وكان هاد ارجوحه للاطفال اللي كان داير الثمن ديالها 150 درهم اللي هي 3000 ريال، دابا ولا ب 90 درهم اللي هي 18. كاين كذلك خلاط كهربائي اللي كان ب 110 دراهم، دابا راه ولا ب 70 درهم اللي هي 1400. كاينين البنات تخفيضات اللي هي رائعة في بيم، مجموعة ديال القوالب ديال الحلوى كما كتشوفوهم معايا في الصورة. 3 ديال les moules كان الثمن ديالهم داير 70 درهم، دابا ولا ب 50 درهم اللي هي 1000 ريال. بالنسبة للقطر ديالهم كاين اللي واحد ديال الكبير فيهم ديال القطر ديالو، الكبير فيهم القطر ديالو 28 سنتيمتر، واللي تابعو ديال القطر ديالو 26 سنتيمتر، واللي تا الصغير ديالو ديال 24 سنتيمتر. وكاينه كذلك مقلاة اللي القطر ديالها 40 سنتيمتر، كانت دايرة 140 درهم 2800، دابا ولا داير 90 درهم اللي هي 1800. الصينية هادي اللي كان الثمن ديالها ب 80 درهم، دابا ولات ب 40 درهم تقريبا. les dimensions ديالها 48.5 على 32.5 سنتيمتر. وكاين هاد مجموعة ديال العلب زجاجيه، 3 ديال العلب زجاجيه. ال capacité ديالهم كيهزو ايترو 10 mille، عفوا، كيهزو ايترو و100 مليلتر. كان الثمن ديالهم 100 درهم، دابا ولا الثمن ديالهم 70 درهم اللي هي 1400. طيعو جوج ملاعق، كان الثمن ديالهم ديال الخشب، كان الثمن ديالهم 30، كان الثمن ديالهم 40 درهم، دابا ولا داير 30 درهم. صباح طاولة مزخرفة، كان الثمن ديالو ب70 درهم، دابا ولا ب40 درهم، 800 ريال. كاينه هاد المجموعة ثلاثة جرات زجاجية كما كتشوفوهم معايا في الصورة، كان الثمن ديالهم ب40 درهم، دابا ولا الثمن ديالهم ب30 درهم اللي هو 600 ريال. البلاش كما كتوضح لكم الصورة، كان الثمن 35 درهم اللي هي 700 ريال. وكان هاد احمر الشفاه داير 35 درهم اللي هي 700 ريال. وكان هاد vernis ديال Flormar، المهم هاد الماركه هادي راها مزيانه صراحه، انا شخصيا كتعجبني هاد la marque. المهم الثمن ديالها ب 13 درهم 260. وكاين هادي دايره 30 درهم، 600 ريال. وكاين ايلاينر داير 12 درهم، 240. كاين هاد مزيل للعرق، déodorant، ديالها ب14 درهم، دايره دابا دايره 12 درهم، 240. شامبو ديال anti-chute 400 mille، الثمن ديالو كاين 25 درهم، دابا ولا 20 درهم، 400 ريال. وكاين gel douche البنات كما كتوضح لكم الصوره، كان الثمن ديالو 22 درهم، دابا ولا 20 درهم. وكاين هاد dentifrice اللي كان الثمن ديالو ب 12 درهم، دابا ولا ب 10 دراهم. وكاين هاد ورق صحي اللي الثمن ديالو كان ب 20 درهم، دابا ولا ب 17 درهم، 340. وكاين الدقيق ديال القمح الصلب فينو 5 كيلو، كان الثمن ديالو 50 درهم، دابا ولا داير 40 درهم واللي هو 800 ريال ديال متمورة. وكاين الدقيق ممتاز ديال المطمورة 10 كيلو، كان الثمن ديالها داير 49 درهم، يعني قولوا لي 50 درهم. كان داير 49 درهم، دابا ولا داير ب35، يعني 700 ريال. فهادو هما عروض بيم البنات، عروض الاستثنائية التخفيضية اللي دايرة بيم ابتداء من 13 حتى ل 17. فكنتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا بالضغط على زر اعجاب. واللي بغات تشوف les promos اللي كاينين الجمعه المقبل 20 شتنبر، دخل القناه راه كاين la vidéo.